لا حتى بنتي لهيه. وشوفوا خوتي، واحد هانتوما هاي القضية انا بارطاجيها معاكم. واحد السؤال جاني من عند واحد الاخ، قال لي واش بصح اخويا الزناقي 20 اورو تجيب لك كيلو التفاح؟ هذه اللي تصرفنا دابا حنايا راه هي تقريبا واحد 20 اورو اللي 400,000، 200 درهم. ها هي جابت لنا التفاح وانت تشوف اخويا. بسم الله، بلا ما نهضروا بزاف نبداو بال dessert. هانتوما كلمة هذا، هانتوما بدينا هذا، شرينا هذا. قرب قرب لعندي تشوف، قرب. ها شرينا منطقة ياك، هذه راه الصبية ديال سيمانه. هانتوما خوتي، هذا المنظري ديال آلع، ها المنظري هذاك اللي بها الرمان هذا. ها نتايا، ها نتايا، ها التفاح، ها البنان، هادشي اللي في ال dessert. ها يعني باش نبينو يعني عادي خوتي، الله يرحم الوالدين، راه كنبارطاجي معكم باش تشوفوا، فهمتي، تشوفوا يعني خذوا افكار، ثقافات، شحال كاين المصروف ديالهم، شحال كذا، شحال هذا. خلوني من السياسه، انا ديما كنقولها لكم، اي واحد كتب شي تعليق ما يعجبنيش راه ما غنجاوبوش. ها هو اللي الله يبارك، هذه 3 كيلو ب 15 درهم تقريبا، 3 كيلو ب 30,000 باش ديناها دابا. هذا فيما يتعلق بال dessert يعني تاع 200 درهم، يعني راه ماشي درنا حنا واحد راه غير 20 اورو، ماشي درنا 100 اورو. عاود 100 اورو راه غنزيدو نشريو الاناناس هكذا. هادي ما علينا، نبداو لكم دابا بالخضره. ها الخضرة، جبنا فلفله، هاي فلفله، هاي قريبا، هاي راه شوفي الكمية قربت. المهم هنا راه اي حاجة فوق كيلو، اللي غيكونوا بزايد راه غادي نقول لكم شنو هما اللي بزاف. جبنا هذا خص وحده راه تكفي. وكاين خص واحدة. هذا شنو هو؟ هذا الدنجال. بزاف. ها هو، ها كلشي بالله تخلط العالم بطاطا مع مطيشه. المهم غنبارطاجيو معاكم، غتشوف. هذه الباربه، ها هي هذه، بلا ما نفتحها، زيد تقربوا la caméra. الباربه هذه تاع العصير مع التشينات مع هذا، كنديرو عصير وكذا. عندك اسيدي القزبر ومعدنوس، راهم عارفينهم الناس ضروري، ها هما مع الربيع. عندك بحال دابا هادي 3 كيلو مطيشه. مطيشه الناس كيستعملوا مطيشه بزاف، هاي مطيشه 3 كيلو، هاي مطيشه. وشنو اخر؟ وفيها 3 كيلو التقديه ديال البصله، ها هي 3 كيلو ديال البصله. ها انتم كتشوفوا تبارك الله. زيد شنو فيها واحد اخر؟ فيها هذه، عرفتي شنو هي هذه؟ l'haricot. تعجبك l'haricot؟ اول مرة جبتها انا والله، غير بغينا نكملوا بها. حتى انا تعجبني l'haricot. بحال دابا هذه الجلبانه كتعجبنا، هذه الجلبانه كتعجبني. حتى انا كتعجبني. هذه كناكلوها حنا الجلبانه بالحيمه كذا. هذه زيد شنو واحد اخر شرينا؟ شرينا هادو ال chou-fleur، chou-fleur هادو ديال، شرينا جوج ديال الشيفلور، كنديرو واحد الشيفلور واعر. وبطبيعة الحال الحامض، الحامض راه كيحتاجوه يعني داكشي ديال الدجاج كدا. هادي المسائل هادي اللي كملنا بها في التالي، غادي نحطها مع البصله. زيد مازال شنو مازال؟ هذا خيزو. خيزو التقديه تا هو. البطاطا. البطاطا راه عارفه الاء معايا، 3 كيلو ديال البطاطا دابا نتقلب بها، حطوها هنا. واخر حاجة خيار. الخيار، الخيار. هذه هي التقديه، هذه هي خوتي التقديه. ما نسينا حتى شي حاجة، ما نسينا حتى شي حاجه. وبقات منها 20,000 اللي هي 200 دينار. 200 دينار غنخرجوها نتقهواو بها انا والاء. نمشيو عند صحاب. 200 دينار شنو تجيب لنا؟ تجيب لنا قهوة ب 5000 وتبقى لنا 15,000. خمسة. يعني لو كنت تقهوى بها جوج خطرات، تقدر تقهوى بها جوج خطرات، تبقى 10,000. شري لها هي عصير وشي انا شي ولد. هادشي اللي كاين. اللي بغى خوتي عاود يشاركوا معاه شي حاجة ولا هذا، مرحبا، بكل اداب وبكل احترام يكتب واحد التعليق ونبارطاجيو معاكم اي حاجة بغيتي تعرفها ولا تكتشفها على الاشقاء تاعنا في الجزائر. دمتم في رعاية الله. ولا عجبك الفيديو وصلتي حتى لهنا، ما تبخلش علينا بواحد ال like، و j'aime، j'aime، وتحدي. واشترك في القناة باش لا حنا شي فيديو يبقى يطلع لك، ولا كنتي من هذيك اللي غير حاضيني وكذا والتحدي جديد. لا، ما ديرش اشتراك. تهلاو في راسكم الخوت، تهلاو. bye، غادي نروحوا. فين هي؟ ايوا كيكة ميلفاي، غنخسروا 20,000. اشوف انا وين هي اللي خصك باش نخسروا 20,000؟ نخسروها بهذا، هاد كيكة وشي عصير قهوه. فها هي 20,000 وهي آلاء اخوتي. المهم هذه هي، وقرعه الماء ب5 دراهم بجوج، وقهوات بجوج ب5 دراهم. هذيك هي 20,000 فين تخسرات. ها هي آلاء. جينا للجريده هنايا في هذا الفيو حدا المقنين، ها هو المقنين كيلعب. هذه هي الكماله ديال التقديه، قهوة ديالنا. آلاء، اجي لهنا. هنا كيتجمعوا هنايا عباد الله، هنايا الناس اللي مربيين المقنين وكذا. لا، فين مشات اخوتي؟ انا نزومي عليها. راهي في الحزب، راهي في الحزب، راه هي كتشوف فيا، واش كنشوف فيها ولا لا؟ راهي في الحزب، مشات، ما كتبانليش من هنايا مزيان. القهوة ديالي الخوت، وهذه القهوة ديال واحد الصديق ديالي، راه هو جاي لعندنا. دومونديت وحيده وحيده، قرعه الماء وهاد اللعيبة هذه. ونسيت، وعويصير الالاء باش دوز الحليوه. تهلاو في راسكم الخوت، ما تنساوش تخليو واحد ال j'aime وتعليق هكا محفز، وكنبغيوكم كاملين وكل مشترك معنا في هذه القناه. الاخوان، تهلاو في راسكم.